بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حنا كنتواجدوا في المزاره ديال مدينه اسفي. الوضع اللي لقيناه وضع كارثي، ووضع يعني يتطلب تدخل عاجل لاصلاح هذه المزرعه. بطبيعه الحال من بعد تكليف ديال السيد الرئيس اللي اعطى التعليمات ديالو باش ان المصالح المعنيه بالامر على انها تسهر على اعاده الاعتبار لهذه المزرعه حتى تكون مزرعه في مستوى يعني في مستوى ما تأمل إليه الساكنة ديال مدينة آسفي، لأنه بطبيعة الحال هنا كتدخل الأغنام، كتدخل الأبقار من أجل الذبيحة. خاص هذه الذبيحة تكون في شروط سليمة وفي وضع سليم. بطبيعة الحال هذا الوضع هو غير سليم، يتطلب كما قلت تدخل عاجل. نحن هنا من أجل هذا التدخل ومن أجل الوقوف على الإصلاحات اللي ممكن أن تدار في أقرب وقت. اليوم وقفنا على الحالة، على البناية. أولا البناية هي وصلت لواحد المرحلة ديال الاهتراء، واحد المرحلة يجب إعادة يعني الإصلاح ديال هذه البناية. أولا أيضا الإصلاح ديال كل ما يتعلق بالذبيحة. السيدة الطبيبة دارت معنا واحد الجولة من أجل أننا نتفقدوا المرافق ديال هذه المزرعة. كما قلت نحن هنا من أجل إعادة الاعتبار لهذه المزرعة والقيام بالإصلاحات اللازمة لذلك. طبيعة الحال لأنه كل ما طبيعة الحال الإصلاح ديال هذه المزرعة سينعكس على الموارد المالية للجماعة، لأنه العدد اللي كيدخل هنا ديال الأغنام ولا الأبقار، يعني الذبائح اللي كتدخل هنا بطبيعة الحال هو عدد يعني قليل، فهمتيني، ومن ثم يعني المداخيل هي كتبقى قليلة ومنعدمة. يعني قد ما المزرعة كانت مزرعة بالمواصفات يعني وبالشروط اللي خاصها تكون عليها المزرعة، غادي تكون الموارد المالية والمداخيل في مستوى تطلعات هذا المجلس. احنا غادي نقوموا بمجموعة ديال الزيارات لمجموعة من المرافق اللي هي تابعة للجماعة، واللي بطبيعة الحال من خلال الملاحظة الأولية لاحظنا على أنه يجب الإعادة الاعتبار لمجموعة من المرافق، بما في ذلك سوق الخضار، بما في ذلك بعض المصالح التابعة للجماعة، وبعض المرافق اللي هي وصلت لواحد العدد يعني يجب إعادة كما قلنا الاعتبار لها وإصلاحها. بطبيعة الحال هو عهد جديد. الميثاق اللي بيننا وبين المواطن اللي وضع الثقة فيه ما يدعونا بطبيعة الحال إلى أن نكون في مستوى التطلعات ديال الساكنة، لأنه آسفي تعيش واحد الوضع يتطلب التغيير نحو الأحسن.